سلام ناي بسرات يتيب تخاتاتلتي كمي الحم سلام لهم. أنا سلامي أملاك المسكن كانت أنا سلام زي هو كلهم ببزل هو سلام كتهم ليني هالكتير تنيتي كرات هاتي أم بأركسنا لما أنت ديتا إكون زع ناي وهكا عداكا سمينتو قرقرو تغلال بزعبا ناي جزا مسارحي كان دي كم زيت حق أني سدوسيهم يو كنقربكم إيه يعني نايلهم أنت حاملة خلته حتى لم تأخذ بدينا السخاء يا أبكى تمام مقالة مالت ساق علي عدس كوست خلاخل كأنس لخالي فلاتي لو ما أنت تطيقه واقع من تجن أبكى تمام مقالة عاد حقي مكفافة لي مالتينا توقع دقا عندي حمزة حق نقربكم إيه ما جمرا جن قدم نسمعكم بيت سوي زخنكم لايك بيت سوي زخنكم سابسكرايب نقولكم بأخرتي تيوكم تخطاتلتي أنا كورات خطاتلتي يو لوم عنتي كتمام على وقعد غاز وعلى كابشحن قلتن كابشحن سلستن كابشحن أربعتن لا 4,000 خلت مئتين بس حلو مالتي زي كنديناي فهم زور سخاف لطيو زرزر لي برقت وقع دقا تقراي كل نقار بطعمي يغنيسو بقومت عندما نايسي من تنقار بطعمي القرم تاعي خوينو عندزي لأكل يوسخ لا منم هنفلت مشتري لي ونفلت انتني لي مالتي بطعمي لما عندسي 4,000 خلتميت هو بساني نايدم كان أسبيزات هتكسعن خيدة 4,000 لمن بتخكل مالتي 4,000 حو كلن مخازينة طيّة 4,000 لمن لو ما أنت يا بالخان سرح وريدة 4,000 خلتميت لو كنت هالكويو أتمزي لرعة حمشت كنتال خلنا نرسل حنت كنتال مالت ما تفضوا خلت 5 كيلو 100 كيلو مالتي خلت 5 كيلو كنتال خلنا إنه 4,000 خلت 100 يوتي حلو أي توقيت أنا سمينته فابريكا ديو سمينته بقى تقلال سمينته هذا 4,000 خلتميتي تاخوينه وسخدم تايته الخام بقى وسخو يوم زرخا عويرم صنيحهم بقناش بتشعنت ميتي لكنتال أرقفهم كان كيناون بقى وسيخو يولخا بقى تايم زغنوس أو كوي مصانيحو عن القرمن أو تشسا قيد صانيح حفت مخازينسي بقى بزقرم للك أنا قرس الشعيت بقناش خبر أرقفهم وتايكرو خلو تتبال قطبو إيو تقررسي بطعمي تغنستل عندي دي هتبتح تشعنت ميتي كاا نلعليات سخت وسخصنا هالات مبي أي تقنيس كات شعنت ميتي كولات خلت عمتي حقبري له كل جزيها معايا قنيسو بالمو شي حمش تبت شي 4,000 3 شي خلتي شح شعنت ميتي كارت شعنت ميتها نشتي أنا حيلا تلعل كات شعنت ميتي من ميت وردي كاوسم بتشعنت ميتي كهو بيانس كم كناسي ببزح ديامس بحنتي وعلى الحنت كنتال تشعنت ميتي قال لا تكزنيري خاص ببزح شعيتو تشعنت ميتي كنتال له جزية ببزحي بقى 10 كنتال 3 كنتال بقى 4 كنتال ترقفت له توما نايم خزينة 5 كنتال ملو مكنة بتشا ملو مكنة من رقف الشاوس يحسو بيانس ببزح سلالخونة شوعت شو منتي ساني حنت تشعنت تكون تلس بيانس شوعت ميتي من رقفه له كاو شوعت ميتي قل لا 4,000 خلت ميتي أنا بسرعة عيني ولمي بتلي ولم نقد يرينا وكمنا يسمينتا نقادو عيني لي ولم منهم لهزبي أفتي هزبي متجنناقو أفتي هزبي مشقارو أفتي هزبي الخوانا نقر انتن تبلت لسي ناسمينتو نقد ينيقو تا عينة يوم I don't care please تا أيوم خوينو ما يبلدي تعمي يوم نوسخلو سمينتا ليو بس بيزخيلت هزبي ولا أفجزا مسرح أبلي قارص قبل ساعات خوينس قدني جزائية بقى قديت حجز أسرة هني لم سيخرو
مفت سرح لي كل ساعات افتح ما كنتات ساعاتي بطعم يملخورو من ما يقنسي تاي تشكرون دي اسكي كافت ابزو فيديو زيسي ولا حدا نقري ناي سمنتو تحلي خات سمي حن مالتي نيشتي اسكملس تاي مشترو مالت تايو مالت ندعي تسبنا تشجر تسبنا تجانا نقص السم بينهم هافتيمم سم بينهم ترفمتات نقيدهم نقري خوينم نقيدهم ترفمتات خوينم أفتح مريت بينهم تريفهم تهزبي بقى بجنقي جزا نحسرح نبرا مسرح سينو تقطوتو يلو خرمت تفاريسو وقلا زي ستعيو كركب ماسي عربا الشامي يبصر متحلل عيجو صبو أفتي تشجري جنقي ساعات اتتحلالنا أرس برسنا بقى تتدقاقفنا ينبي بطعمي ولج أنا ساعاتي ناي سمين تنقدي بطعمي صفت توسخو أيضا لمن تأيو تجرو سبتك أنا نقطعمي خما تسخم حليفهم هفتم كتنور ستامو أيو ويلي مريم هانز ليلي أربعة الشحق تمتسي لغلت 5 كيلو تعانت كذا أسرح حسوا ما خوي رأي الخط طاقة تبلا لي قارص وأنا متر الملا ويسرت التوعات هرم سلاح ما كمل بقى لي قارص ساعات لي قارص جزانيكم حقي جدا كسرح له بتلي هذا هرم حد أساسي من تان ما يكتصقي بتلي نافوات جلس انتي ما يكتصقي زي سرحنا له يسرح يوم يسرت يوم هذه سرت خويته انتهر أنا متر حمل أخوانه 4 الشهر تميت خويني الخزمة ما يتقدفي قدين كسرح له نقرات تهالي كاس من الميت عندي له خانة تونس قدين خاتجزء كنت أيوت لسه كسيرها خاتم بقى ترفو كل اللي أيو خلنا نقدي إنا بقى ترفي خا كفتي كتيركو قدين جين كامت أن بلا خوين كامت أن بلا كهنا دمو تأيلو لهم حرني مسلاسي سيبازا يلهم تأيو سكم لهم እና አይተውዝሕዎ ይተውዝሕዮ ኢሉ ዳራፍለ እና ስንሽቴላ ተሓላለና ይጽብቕፍት ክባዕጽይ ጊዜ ፍት ጭንቂ ፍት በቃ ሀዚ ኮነታት ኸዚ መቸም ማንኛው ትገበል ፈልጡ ፍት ኮነታትና ኸዚ ቀርሸ ልሰኣነሉ ስራሕ ልሰኣነሉ መንቀሳቐሲ ኩሉ ነገር ሽኳይ ክትሰርሕ ተብልሲ ጭንቅ ሰዓት ይነሩ በተለይ ተንዋድ ማህት ሰምሉአኒ ኸዚ ሕሽምበ تعمية تجنن أنير ست من السي تهزي ولا جلت تجني عن سيلة تجنن أنيرنا الناس زرقين ولا سمين تمنو ولا قرقرة ولا تندينا ولا وسخ نديو بزعبا سمين تجن فيليز ولا كل اللي كراتي نشتري عين كوري نقدر لهم من تهزي مثل الكسرح هذا سمين تفاركة طعم بقناش توصاهمس مالت نقد لنديو كافتي تكسر كافتي تكسر كمت ان بلاي مهون كنا اشتغرنا نولكم كوراتي تقلل بزالكن ولا قرقرو وسيخيو جنا كم سمينتي ايواني وانا نمجمرا كزي بقى تهز بطعم قريمو لما يجمرها كزي سمينتو 4 شغلتي كأتي شو ما انتم يتقاكو يقاربوني اللي كنت هارس حمشت شقون شو ما انتم يتين قارينيوا اسكي ابقى تصالخان كيك انستيو حمشت شحديو كأتي حيرنا خنري بيتا خاز سرت للك نقزات بقى يتصنح الخان بتالي بيم آسير خان تخوين خان كولنت طويلة تخوينو علي ماترا مشتات مليخن بيم تأثيرهن بقى نصنح يا ممارصيت مالتي كاو كل ነገራት ቀራሪብከን ቢልኮት ምናምን ቀራሪብካ ጸኒሕካ ስሚንቶ ልቀንስ ሰዓት ምስራሕ እዩ ተለቃዊ ናይ ምን ዋለ ነዳቂ ገለ ስለልውስኽ ኣመስከረማቶ ከምዚ ዋላ ክረምት እኳ ማለት ብዙሕ ገዛ ምስራሕ ኣዳይ ይኾነ ስለልብፅብፆ ስራሕ ወይ ሓያ ዝናብ እንድሕር ወቂዑ በፅቢፅ ስለልባላሽዎ ብዙሕ ኣስፈላጊ አይደለም
ብቻ ናይ ስሚንቶ ነገር ኣስገራሚ ኮይኑ እኒኦ ኣነጋጋሪና ኣስገራሚ ይበልናኩም እና እግዚአብሔር ኣምላክ እስክኸምሉ ሰላም ይግበረና ሰላም ዝኾነ እስክነገድ ይኸት እዮም ትብሉ ኣብቲ ኩነታት ጭንቂ ዕግርግር ስኢል እንታይ ኢኹም ካብ መጠን ንላዕሊ ተወስኹ እዩ እቲ ናተይ ጥያቄና እግዚአብሔር ኣምላክ ፅቡቅ የስምዐና ሰላም ይግበረና ዓድና ኩሉ ተባታት እኒኦ ፍቅሪ ስደት ዓዲ ክቕመጥ ዓዲ ሰሪሑ ክበልዕ እግዚአብሔር ኣምላክ ፍቃዱ ይኹንና ይቀኒየለይ እስኪ ኣብ ቀፃሊ ሰኒ እውን ወሪደ ክጥይቕ እየ ክንደይ ከም ዝኾነ ሒዘልኩም መፅየ ቻት